مالك مزودها ليه يا جدع؟ ده الموضوع بسيط. يا لهوي يا لهوي يا لهوي يا لهوي على الكسفة، كسفة انما ايه. ادي اخرة الغش في الحاجات دي. غشتيه يا اختي وعملتي نفسك بقى ام شعر حرير ومسبسب، وهو دلوقتي اتصدم لما لقى ان الموضوع فالصو. يا عيني عليك يا بنتي. وهو بيقول لها وانا اللي حبيتك علشان شعرك، وفي الاخر طلع شعرك اصلا باروكة. يا حستي السودا يا نياما. هو اللي بيقولها. انا بجد مصدوم، انا مش قادرة اصدقك. انا خدتك وانتي شعرك حلو وصغنن وجميل، وفي الاخر طلعتي بتكدبي عليا وانتي شعرك باروكة. باروكة يا كذابة. اخس عليكي، اخس اخس اخس. انا ما كنتش اتخيل منك كده، ما كنتش اتوقع منك حاجة زي دي. والبنات اللي وراها بقى مبسوطين. يا بنات يا صفرة، البنات اللي ورا دول بنات صفرة. اه والله العظيم. ايه السفر ده كله؟ حرام عليكم. البت يا عيني اتكسفت والجوازة باظت. لو ده العريس اللي متقدم لها فالجوازة باظت، الجوازة باظت، الجوازة باظت. يا عيني عليك يا بنتي. احسن احسن بلا جواز بلا نيلة. اقعدي يا بت، اقعدي يا بت، ديكي كده مرتاحة. هي دلوقتي زعلانة علشان خاطر هو شاف الموضوع كده بقى اوفر، معرفش ايه. تعالوا يا بنات نهون عليها، احنا كبنانيت حلوين، بنانات سكاكر كده وعسليات. فاحنا ما بنحبش نشوف بنوتة زينا حزينة. فاحنا مطلوب مننا ايه بقى دلوقتي؟ ان احنا نهون عليها. صح يا بنانيت؟ احنا المفروض ان احنا نهون عليها. تعالوا نهون عليها بقى. دي اصلا شكلها ممكن تطلع مريضة يا عيني ولا حاجة. ممكن. مش عارفة والله، يعني انا لسه بشوف معاكم. متضايقة وحزينة يا عيني من اللي حصل معاها. هو اكيد موقف محرج، فعلشان كده لازم نبدأ مع أي حد بصراحة، حتى لو في عيب فينا في حاجة من الحاجات الظاهرة اللي هي بالشكل ده يعني، أو اللي ممكن تصدم حد بعدين، نعرفه. وهو ليه حرية الاختيار، يعني يقبلك زي ما انتي أو يرفضك، أحسن ما تيجي بعد ما تلاقي نفسك خلاص مش قادرة تعيشي من غيره، تلاقي نفسك بقى هو محور حياتك ومحور الكون ومعرفش ايه، تلاقي نفسك في الآخر ان انتوا بتسيبوا بعض. فدي أكتر حاجة بتضايق وبتقهر حرفيا. ف اي حد عنده عيب في حاجة او عنده حاجة مش احسن حاجة يصارح بيها. بص احنا مش مطلوبين مننا ابدا ان احنا دايما نبقى حلوين، مش مطلوبين مننا دايما ان احنا نبقى في احسن صورة وفي احسن حال وفي احسن جمال. هيجي علينا وقت كتير قوي نبقى مش في احسن صورة. فمش مطلوب مننا ان احنا نبقى دايما واو، مبهرين للانظار وكده. فانا بالنسبة لي الصراحة حاجة مهمة، ومش شرط ان احنا على طول نحاول نبين للي قدامنا يعني ان احنا احسن حاجة. بيجي علينا فترة نفسيتنا بتبقى تعبانة، وده بيبان على وشنا وعلى بشرتنا. شكل فيه قصة حب جديدة هتبدأ من الكتب اللي هي الرومانسية بتاعة الروايات والحاجات دي، عارفينها. انا عارفاها كويس، انا حافظاها. مين حافظها معايا؟